بلي أنه غادي نشوف مسائل مهمة بالنسبة اللي خصنا نحسن قبل ما قضية المغامرة تيرا السيناريو، هو أنه تيرا السيناريو شنو هما الريني تاع الرواية المهمات ويمكن سيناريو ثاني لأن نتصور السيناريو نتصور السيناريو بالخصوص نتصور الصناعة يعني التالي اللي يجي محجد ما حد هو الناس اللي تخدم النونيل غادي تطلع لك الصناعة الرجال ديال كفراو تيبورا ديك ماريوات البلاد حدد كذلك وني تخيل نعرض يخيل عروض يعني دي نجم الصناعة تبنى خاص ضرفات السيناريو غادي عليه ماشي شنو الروايات تاع الكتاب راحتي غابنا إذن ضروري تمسلاش دابا المسائل سيعرفيني وزوارو باش ميتاري السيناريو ياري السيناريو على حسب إمكانيات غاز يبفودا دي سوطاس نودان تاع جانطاس تاريخ السيناريو يعني دي سوطاس مسلايين ولكن وخما لا يحال العمل التي تطبق وازمات إذن هو ديج حاجة مهمة إذن تيرا السيناريو شوية مقابل لأنه الطلاب يجي مجهود يبغى ملي خصنا ياري السيناريو يستنبط لأنه دي يجي مجهود يبغى خصها من بعد والترجمة مجهود يتسمى في رسالة مسألة معقدة يبطس تحتاج الوقت تحتاج بنادم دي كالم دي صباح لما وخدمت عليه السيناريو قبل جد تعرف دي النهار جورا تسبق عود بنادم حمد ديال السيناريو ماشي تري السن ديالي وها تبقى لأنه خص بنادم اللي تعرف هذه تيش ملاحظ يعني تلاحظ مرة من توقع عندي الحياة نسخ كتير ديبار مثلا يقعد السوق خص هذه زايد أنا مش نهز مش سوال مش تغيمة مش كتير دي فارمانسن الطوبيس كذلك يعني ما تجي اللي خصك تفهمني ودان زاغي نحن بين مثال السيناريو يسوال سي تاريخ سير ثم التصل ودان وخنت لي جنرال باش يتاري سير ثم التصل ودان طبيعة إنسان ما مش سوالان ما مش تهزان المهم كل شيء يتسير مهم ما تيس عاود بنادم بحنا ديالي من الأحسن تري السنة ديالي دي لورديناتور ينزل ديال الشغل أولا واحد قيمشة ثانيا دي السيناريو بالخصوص السيناريو ديال السيناريو تحتاج الطاس وعاود هاتيك سيد حوايج ثاني حوايج ثاني تمحيط ديال تعذر دواء إذن لورديناتور يتسهل عملية ترتيب الطاس شنت وريتي بنادم تري تست مسراين كذا يسند سو توخ بتري تست تخارج شنت مسراين تست دارج سو فينا مهمة توكاي ولا تاس يتاري من مسويخ بنادم ربدا غاستي ستيلو دي جو كارني كارنس ربدا غاسيدي كارنس سو توخ دي البيت ماني تصل لما المقاطني ولما تصل شمارات خلاص العقرب ولكن من بعد تعرف من يتوب بنادم خميس سوى اختيار السيناريو ونقابو قبل هذا تاع السيناريو تاع السيناريو ذا عاود انتيرا ماشي كثير ذا عاود انتيرا لأن تحتاج السيناريو الطاس انت مسائي وعاود دايس المهم عاود لأن ما يمكنش النسخة ديال مزوار الثانية راح تصوى امبوسيبل والنسخة النهائية ديال الصور ماشي الثانية النسخة ديال مزوار يغات عليه أكيد متى تعاود متى بنا المثال السيناريو تكمل النسخة المزورة لا ودي خصك توجد حد تيغا توجد حد يعني توجد ميجن تيغا شوية السيناريو ما حدش مش ملاحظات هذه مش النصائح ديال الزار انتقادات وهنا معاو خصوص تقصبر حازين انتقادات يعني وضع بنادم مش الانتقاد قصحان رمي تعجب الحال أو تعجب الحال ولكن خصها تقبل المعنى لأن مهمة الانتقادات ني سورتو مالي مش من الجنس كيما السن يعني هذا خدمة السيناريو عادة قام بأنه محدد عليه السيناريو خصها تبدي داك الفكرة هي بالفعل خصها تجينا ولكن قبل ما تعطي الفكرة خصها تريد السند ما يصدق الفكرة ما يصدق الفكرة
التوازي الحياة ما مش تاع زادين المسائل توقع ولكن في التوازي قطع عاود زي تغور إن لا وتغوري مهمة نحن تاع السينما تغورية التص وكذلك تخرج الأفلام التص المسلسلات وخصوصا التعاون لأن باش نقدر يفرج ما حنا نستمتع في الفيلم يفرج ما حنا نظام الإزاز ماشي اسم المتفرج يستهلكوها النظام ما مش مسايق كيس الوقتية ما يميت ما يوجد قبل ويوجد من بعد كان مسايين مهمة إذا باش هذا السيناريو خصو يجي خالص يبنى قبل ما تأسس الفكرة تسند من نوع الفيلم غدا إن الأفلام واجب يجي هذا الفيلم دراما وأحداث هذا الفيلم بوليسي وأحداث الفيلم سيونس فيكسيون الخيال العلمي وأحداث فيلم كوميدي وأحداث إذا ما اتسع أنواع إذا قبل ما تأسس الفكرة تسيري تسند بعدا من نوع الفيلم من جانر الفيلم غدا كل شيء تختلف من الدراما مثلا تحتاج شوية مشاكل بطيئة شوية صور شاعرية حين في فيلم لاكسيون بوليسي تحتاج الحركة يعني تصل دونك بطريقة تختلف كذلك تسند من الزمن السوار رميتي على الفيلم ما يدير سكوت ديال الخو ما شاد سنين على سنين زوامي من الثمانينات من الناس على العلاقات عاود يكون تصنع حوايج على العلاقات ديال هو ماشي ساوي اليوم ناس على العلاقات كوارو ناس على العلاقات ديكورا ناس على العلاقات يكون تصنع مزيان ومن أحسن فكرة ينجحن هو الفكرة مثل أوريجينال مثل أصلية الأوريجينال وتي وجهه مكرر وتي حد وخصيصي حد تلا الأفكار لأن مرن كثوري الفيلم خص التبريش المنتج يزار واستشحال السيناريو غادي تسن ولكن اللي يخبر الفكرة يتلا ما صوتي زريع ما صوتي ستيني حد وتلا أوريجينال يعني من بثيق يعني أول مرة وتلك الفكرة معقولة ماشي تجي الفكرة يعني يقدر يتعقل تتعقل وتأثخور من هذه لأن مش السن لأنه السينما خاطر المشاعر الأحاسيس من الدرجة الأولى إذا يخصني هذه الفكرة خاطر زيس الأحاسيس المشاعر لما خصني القضية الفكرة مش نية طولات هي من بلاد تقدر الله أنه من النيشة خبيتي لي الفكرة ديما تصل حوايج تسديد هذه الفكرة لأن الفكرة في حد ذاتها يمكن شي زينة غاسير شي فكرة تجيني لي 65 يومان ولكن نفس الفكرة ماشي الطريقة زيد غير كل جنون تختلف المعالجة الدرامية صايكي الفكرة اللي كل جنون مش غير إذا نديرو بعض قانون ديال الأقغار الفكرة خصها تقاري حد اللي هو تتسم حد ولكن آخر المطاف واخا نلاتي بنا الفكرة وزماتي عليها مش غادي عليها واخا غنر البعض متسرعين شمارات في الدورة القضية تياجة من هذا من تياجة قيتاجة شمارة شن متسرعين يعني وزمات خليتي تشتغل العقل الباطني بنادم تفكر شي متسرعين ما تفكر حقيقة تسمى بدي تفكر نيشان من تتصل من التاريخ السيناريو كان تارين من تواجه تعقل خاص تاجن تخدم كان دارين اللي نبغى تساق على العمل الخيالي وزمات يسيف كان عقل نورمال إذن خميرتي غير الفكرة من المعصر الفكرة وسيليس وجديد الأحسن اللي بشوية روح بنادم محدد يطوى يخفنس يطوى تماني كوا شان سورتو هذه الطبيعة هذه الرقل خير بالنسبة لطوى الفكرة هذه السياج بس من
يفير. إذا الفكرة باش الاستحكام من تحتاج خصها أولا يريج البطل واللي يسوي القصة. البطلة هذا سوق عندك المشاكل لابد تزيد مشكل وتزيبقى عشان يجن كيستنافس كيستمر ماشي عمو كيستمر هذه الفكرة كيستمر هذه المصالح وبناء. ولكن البطل ملي خصها يتجاوز المشاكل. إذا البطل هذه المهمة كتوقع العرقلة غادي يتجاوز تبادل الأسس يتم مرة نرفع مثلا المسلسل المعزوق نمشي غنجي بطل المعزوق يجي ضغط الشهر يوفى ديال الولاد الزونه الكسل الاداري ديال الولاد يخص الاصلاح ولكن اللي تعارض دونك هذه الفكره مهمه دونك يقام الفكره خصها ومهم جدا قبل ما هذه يعرف شنو القصة شحال خصها ما بين السن ميزي غتكمل. إنه مهم من الزوارو ميزي غتكمل لأن ميزي غتكمل من ولي جمهور. خميتي غنغي الفكرة كيد وغاس سقاريتي ومن بعد ممكن شوية نسمع رئيس السيري ورئيس الناس ورئيس خوم رئيس غيرين نفير الذي غتويوات بنا قيمة عليه ملخص والملخص من فيلم أقوال حدث ملخص من فيلم حدث ملخص المسلسل واحد هي الحاجة مثلا فيلم قصير ملخص بولا سيري 8 6 ماكسيموم. الفيلم مع 5 طريقين ولكن المسلسل الفيلم زين طريق والمسلسل 4-5 طريق صراحة خسرين. إذا الحجم تختلف زي النوع من خصتك العمل خصتك. والملخص أنت ليس البداية الوسط النهاية للفيلم من توقع عند الزوار من توقع عند الوسط من زي غيكمل. الملخص مهم نعاود انه تردد في الدرس واخا تفتح تعريض السيناريو داك ولا الملخص تبدل بان ملي ديري تعريض السيناريو تبان دي تمسري النار ملي ديري عمرها كيديروا حساب واش المرات الاحداث واخا الشكل ديال البلاد اللي تقاليد دوز السيناريو الشكل تيتساقن باش فرض نتخاك من الاحداث المرات باش السياق فين نجي تمام. اذا داك ولا الملخص منين طيب دايس للعدد. والملخص مهم لأنه ندير النص من الزواج قابل سورتو المنتجين المستشفى يلقى الملخص مزوار ما لا تعجبها الفكرة اللي خدنا راه حاضرة الحوايج اللي يتجن النونيت نقرا وخص الملخص هذا يسير مرة من الأحداث المثلية باختصار. الأحداث المثلية ما خص تعبر ديال الملخص يعني من غير الملخص هذا يفهم شوية ما يقدر يسير الإمام مشاكل الكيس. من تقوى يعني الملخص ليس أحدث الناس الشخصية الرئيسية بالخصوص من يستغرق عام من الناس مغيرين ما مش غيكمل الفيلم بوينات. من يجي من المرحلة والستة قاس المعالجة من البناء الدرامي غير السيكونسي قاس فرنسي ولكن خدمت تفض يعني خدمت السنة القصة من شرح تاريخ المشاهد بالترتيب المشهد الأول من يصير المشهد الأول المشهد الثاني المشهد من المرة المشاهد يصير جد تيري دايس يعني من دايس غيرين كل مشهد من دايس غيرين ولكن إلا لو سيكونسية وغادي تدير هو الحوار يعني غادي يسموه الحوار ديال الشخصيات. مثلا تكد رقم مشهد واحد بين 4 شكليات ديال السيناريو داخل من ديك المشهد نتكيس العنوان قبل من دايس الرقم النص دايس ماني تير على المشهد النين مخارجي لا ما تير هو مخارج
ما خارجي غير داخلي، يعني نشوفني ما يدير هذه برا، ما يدير هذه داخل، دير داخل، بعد قدام شاني بقى المكان، يعني معتدات، مدير الحديقة، مدير المدرسة، دونك خارجي غير داخلي، منزل، كي المنزل وجيتي هذه بيت الناس تلقى المنزل غرفة النوم، عاد هو ناس تلقى نهار نغلي، إما سواس إما سجل، العنوان يعني يتأكد المشهد قدام زوار داخلي خارجي الفضاء، يعني منزل حديقة هنا الليل نغنى سواس نغجي سواء دايزنس تقد لا ديسكريبسيون، يعني من خصك تكتب مشهد مثلا تقد مثلا داخلي قسم مدرسة قسم نهار تقد مثلا يدخل المعلم إلى القسم وهو يحمل مثلا حقيبته فيضعها فوق مكتبه، وفي تلك الأثناء مثلا يقف التلاميذ لتحيته. هو هذا الوصف المشهد. إذن المعالجة سيكونسيغ من تكنيك المريض، من نحن السيناريو تدخل سهل عملية كتابة السن، خدمني كتابة السيناريو من بعد خاص نستوعب تبدي زي مشهد تخزد عليه ماشي مشكلة تبدي زي مشهد ويس 5 نغزل 10 على حسب بلا تبدي مشهد يوضب خاص يصير فكرة مليح خوان صور فكر ديال المشاهد الطوال. إذن وتسهل العملية من الكتابة من بعد. سويا يتم باش تعريف لو سيكونسيغ ستيري السناد الأحداث مشاو وقعان مشاو الطوال البنية السيناريو نسن بلي أنه السيناريو البنية بالنسبة للشجاع ليس بعض اللحظات هادئة، المشاهد هادئة السواد ليست هذا دير بعض اللحظات ليست الحركة، ليست لاكسيون، ليست دير بعض اللحظات ليست المفاجأة، دير بعض اللحظات ديال الحوار، يعني تسمى ماني غادي كنتي مسرايين اما انت توزع اللي تسمى ديال الاحداث ديال البنية السيناريو. إذا خدمت السند كان مسرايين تيبي غنبغي سهل باش نديرو سيكونسيين البناء الدرامي الخرج السيناريو. إذن قلنا بلي أنه البناء الدرامي هو عبارة يسمى مشاهد مرتبطة الترتيب ما مشاهد من غاسنة الموروث غاسنة الفضاء ما تيران مرمي مسوس مسجل. إيش الحاجة مهمة وهو ثيران السيناريو واجب شنو ثيران الرواية. ثيران السيناريو واجب الأدب، وهذا اسمه تمثيلية مشاعرية، هو وصفني الطاس يسمى السيناريو. ثيران السيناريو تالي بنادم من يتولى من يزمى هذه صور وزمات تصور مثلا شنو حاجة وزمات يعني الحاجة وزمات تصور وزمات التالي وزما مثلا المشاعر وزما تصور، وإنما المشاعر تولدت يعني مفهوم القضية إن وزما تأتيني مثلا خب تعرف مثلا فلان مستاذ حزين يأتي، ولكن متى غنستنشق الحزين مش غنبقى كنتصور حزين ملي تتبان ما غادي يطاوي الناس ما كاع خص بنادم ما سيتيش الأهمية الطاس يعني كثيرة لأن شنو بنادم وزما يصور المشاعر، وإنما المشاعر اسمية من الشنو ثيران تريد الصيغة النخو يعني تبقى راس تعرف المضارع ونجيبوه سلمان.